بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة المؤقر والحاضرون الأجلة وإخواني الطلبة، قد تلوت قطعة من آيات القرآن الكريم بين أيديكم مفهومها واضح ومعناها بين، لا حاجة إلى التفسير والتوضيح، ولكن مع ذلك ألقي عليها ضوءا. أيها المستمعون الكرام، لما بلغ رسولنا الكريم محمد العربي صلى الله عليه وآله وسلم 40 سنة من عمره أكرمه الله تبارك وتعالى بالنبوة وشرفه بالرسالة العظيمة ووحدانية الله الخالصة أمام المجموعة البشرية الغريقة في ظلمات الشرك والكفر، فلبى الذين يحبون الحق ودعوته واختاروا طاعته وانقادوا له، ولكن الذين كانوا أشقياء أزليا صمدوا على عنادهم وتفقوا يعذبون أصحابه ويؤذون أحزابه حتى ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم. رغم هذه العبائق لم يمتنع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أية لحظة من اللحظات، ولم يرجع عنها أية ساعة من الساعات، وتمع الرسول وأصحابه كل نوع من الطمع كي يكف عن دعوته، ولكنه أسرع سيره في مجال الدعوة والتوجيه من قبل بالنشاط والجد والكفاء حتى حان ذلك الوقت المنتظر الذي زار فيه الحق على الباطل وجعلت ترفرف راية الإسلام على سائر الأديان. وصدق قول الله عز وجل: قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. أيها المستمعون الكرام، قد أقررنا في الكلمة الطيبة بأن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الصادق، معناه إننا لا نطيع في شيء إلا إياه، ولا نسلك إلا مسلكه، ولا نختفي إلا أثره، فنأخذ ما أمرنا وننتهي ما نهانا عنه، فلا نتبع الهوى ولا نتطرق عن هديه وسبيله، بل نجعل اتباع سنته في كل شيء شعارنا ودسارنا، لأن الفوز والفلاح لهذه الأمة معقودان بامتثال أوامر نبيها، كما قال عز وجل: من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وإذا أقررنا بأن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الصادق، معناه إننا لا نطيع في شيء إلا إياه. أقررنا أيضا بأن رسولنا ونبينا وقدوتنا وأسوتنا وإمامنا وهادينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وهو المسير ونحن عمي، وهو القائد ونحن على إثره، وهو المتبوع ونحن له تابعون، وليس سر نجاحنا وفلاحنا إلا في طريق ذلك النبي الأمي صلى الله عليه وآله وسلم. فمن ضل طريقه السبي وتفرق عن سبيله فقد خاب وخسر الدنيا والآخرة، وذلك هو الخسران المبين. أيها السادة الأفاضل، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فبالجملة انقطعت سلسلة الرسالة الذهبية ببعثته صلى الله عليه وآله وسلم إلى يوم القيامة. إذا لا نبي بعده، لم يتخذ النبي صلى الله عليه
وآله وسلم وسعا بالقيام بتلك الفريضة، وسعى جاهدا في سبيلها حتى لعب دورا هاما بارزا قياديا في مجال الدعوة والتوجيه وفي مقدار نشرهما. فلا بد لنا أيها الإخوان أن نطيع ذلك النبي الحبيب الكريم صلى الله عليه وآله وسلم ونتبع سنته ونسير سيره. وقفني الله وإياكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكتفي بهذه الكلمات الوجيزة البسيطة، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين ثم آمين، وما علينا إلا البلاغ المبين. وبعد ذلك